بغيتي غديوه ساهله توجديها لوليداتك في ساعه، جبتها لك. السلام عليكم يا احلى متتبعين، نتمنى لكم خير والتوفيق. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة سهلة اللي كيحبوها الاطفال ديالنا وكيحبها الصغير قبل من الكبير. هنايا عندي سباكيتي دايرة كتسلق في الماء سخون والملحه. غادي نمشيو هنا من بعد ما طابت لينا les pâtes، صفيتها، خديت منها كاس ديال الماء ديالها ديال les pâtes، ما ترميوش، كاس صغير، كاس ديال لاتاي، كتخليه وكتحتفظوا به هو باش عاد تشحر في المكونات ديالكم. وعاد المهم انا عاد نوريكم شنو غديروا. هنايا عندي القزبر معدنوس كما تيبان لكم، ها هو مقطعه او تقطعوا في ال hachoir. هنا عندي جوج فصوص ديال الثومه محكوكين. بالنسبة للعطريه عندي هنا الخرقوم البلدي، شوية سكنجبير، تحميره معلقه صغيره، شوية البزار، راس معلقه ديال الكمون. هنا القزبر حبوب مطحون معلقه صغيرة مملوءه. تعرف القزبر حبوب راه صحي ومزيان في اي حاجة عندنا. هنايا عندي البصله، بصله صغيرة محكوكه صغيره، الا كانت كبيرة ديروا غير نصها. مطيشه، جي عندي جوج مطيشات محكوكين او ديرهم في ال hachoir. هنا عندي الكفتة راني مصايباها، درت فيها القزبر معدنوس، راس ديال الثومه محكوك، درت فيها العطريه، القزبر مطحون، قزبر حبوب مطحون، شوية الخرقوم، شوية الكمون، شوية البزار، تحميره والملحه من طبيعة الحال. هنايا عاد ناخذ المقله ديالنا، عاد ندير فيها، درت فيها البصله ومطيشه، ندير شوية الملحة، بان الملحة راه سابقين ديري الملحة في les pâtes باش تعرفوا القياس ديالكم باش ما يجيكمش مالح. عاد نشحرهم بزيت الزيتون شوية الملحة، عاد فين ندير العطريه ديالي. من بعد ما درت يتشحر هو مع زيت الزيتون وشوية الملحة، عاد نضيف القزبر معدنوس والثومه. مع هنا القزبر معدنوس عاد نخلي منهم واحد شوية للتزيين. عاد نحرك الكل، عاد نضيف العطريه ديالي. باش كتعجبني ماركة طيفال ما كتلصق حتى حاجة، اي حاجة خدمتي بها بطيفال ما كتلصقش، زوينة في الطياب ديالها. نخليها كتشحر. عاد نضيف كاس صغير قلت لكم ديال اتاي ديال الماء ديال سباكيتي. فاش كتصفيو سباكيتي خذوا منه كاس ديال الماء ديالها هو باش عاد نبلل. وعاد نضيف هاد الاثناء الكفتة. هنا البنات عاد ندير معلقه كبيرة ديال la sauce tomate، شوفوا المرقه ديالها تتجي خاطره وتتجي زوينة بزاف. البنات غير تبعوا بحال هكا راه كتجي غزاله، كتجي غزاله. عرفتي هاد سباكيتي والله يحمقوا على وليداتكم. هنايا درت الكفتة، الكفتة دائما la viande hachée ديال اللحم، كانت ديال bébé ديرها ديال bébé بحال بحال. حنا دائما هنايا عندنا غير بحال هكا الكفتة ديال اللحم هي اللي تتكون عندنا حنا موجودة. بالنسبة في البلاد راه كاينه ديال bébé، الواحد يدير على حسب المستطاع ديالو، على حسب الامكانيات ديالو. صافي ساهله في دقائق هي سباكيتي واجدة. نخليها حتى كطيب شوية، 3 دقائق ولا 4 دقائق هي واجدة. شوفوا البنات من بعد ما وجدات ليا شديت les pâtes بوحدها، حطيتها في الطبسيل وحطيت عليها الكفسه، هذاك la sauce اللي فيه الكفسه اللي شاركت معكم حطيتهم الفوق. والتزيين تيبقى اختياري، درت عليه شوية معدنوس اللي خليت اللي قلت لكم عاد نخليه للتزيين، زينت به من الفوق كتجي رائعة رائعة. وعرفتي كيجي la sauce جا خاطر، جا واعر واعر، والمذاق يا سلام. نتمنى لكم خير والتوفيق، ما تنسونيش من اللايكات و les commentaires. وكتوجد في دقائق البنات، تكون عندك شي شغل ولا خدامه في ساعة توجديها لوليداتك. ما تنسونيش من اللايكات و les commentaires البنات، وبارطاجيو باش تعملوا الفائدة. في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله. ها هي كيفاش كتبان لكم، كتبان غزاله حتى البنات. نديرو بحال هكا، رائعة رائعة ما شاء الله. ما تنسونيش من اللايكات البنات، الله يسر لكم امركم ويسهل عليكم ويجمع لها لكم في ميزان حسناتكم. في امان الله.